السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم أوتو ام بي 1. اليوم إن شاء الله جبنا لكم مجموعة من السيارات المستعملة للبيع بأرخص الأثمنة. نبداو على بركة الله في أول سيارة اللي معنا اليوم اللي هي داسيا دوستر أوتوماتيك موديل 2018، مازوت 6 ديال الخيل، ضريبة السنوية 700 درهم، ال kilométrage ضربة 80,000، السيارة باقا نقية اللهم بارك، première main، jamais accident، صباغة d'origine، صالون نقي، toutes options، فيها la clim، régulateur limiteur de vitesse، caméra de recul، radar de recul، système navigation GPS، jantes aluminium. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 110,000 درهم اللي هي 11 مليون قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد في سيدي قاسم، واللي مهتم يتواصل مع مولاها والله يسخر، والرقم ديالو غنخليه لكم في صندوق الوصف. ندوزو للسيارة الثانية اللي هي هيونداي اكسنت اوتوماتيك موديل 2016، مازوت 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 700 درهم، ال kilométrage ضربة 150,000، السيارة باقا نقية اللهم بارك، toutes options، صباغة d'origine، jamais accident، فيها la clim، caméra de recul، زاج ب4 électrique، régulateur de vitesse. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 97,000 درهم اللي هي 9,140,000 ريال فيها المفاهمة. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة الدار البيضاء، واللي مهتم اخوتي يتواصل مع مولاها والله يسخر، والرقم ديالو غنخليه لكم في صندوق الوصف. ندوزو السيارة الثالثة اللي معنا اليوم اللي هي فيات بونتو موديل 2013، مازوت 5 ديال الخيل، الضريبة السنوية 350 درهم، ال kilométrage ضربة 180,000، السيارة باقا نقية اللهم بارك، صباغة الدار، jamais accident، صالون نقي، اقتصادية، carte grise في سميت مولاها، فيها l'airbag، l'ABS، régulateur de vitesse، CD MP3، Bluetooth، centralisé، زاج électrique. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 58,000 درهم اللي هي 5,160,000 ريال قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة خريبكة، واللي مهتم يتواصل مع مولاها والله يسخر. ندوزو للسيارة الرابعة اللي هي داسيا لوغان موديل 2008، مازوت 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 700 درهم، ال kilométrage ضربة 150,000، السيارة في حالة جيدة، jamais accident، صباغة d'origine، فيها la clim، l'airbag، l'ABS، CD MP3، Bluetooth، centralisé، زاج électrique. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 62,000 درهم اللي هي 6,040,000 ريال فيها المفاهمة. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة المحمدية، واللي مهتم يتواصل مع مولاها والله يسخر، والرقم ديالو غنخليه لكم في صندوق الوصف. ندوزو للسيارة الخامسة اللي معنا اليوم اللي هي فيات باليو موديل 2000، مازوت 7 ديال الخيل، الضريبة السنوية 700 درهم، ال kilométrage ضربة 200,000، السيارة في حالة جيدة، موتور نقي، jamais accident، carrosserie نقي، centralisé، زاج électrique. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 32,000 درهم اللي هي 3,040,000 ريال فيها المفاهمة. وبالنسبة للسيارة كتواجد في تمارة، واللي مهتم يتواصل مع مولاها والله يسخر، والرقم ديالو غنخليه لكم في صندوق الوصف. ندوزو للسيارة الأخيرة اللي هي رونو ميغان موديل 2003، مازوت 7 ديال الخيل، الضريبة السنوية 700 درهم، ال kilométrage ضربة 200,000، السيارة في حالة جيدة، اقتصادية، jamais accident، فيها la clim، centralisé، زاج électrique. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 55,000 درهم اللي هي 5,5 مليون فيها المفاهمة. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة المحمدية، واللي مهتم اخوتي يتواصل مع مولاها والله يسخر، والرقم ديالو غنخليه لكم في صندوق الوصف.